بطريق الرجعة كل شي بيتغير. هذا المرض اللي ما بيفرق بين صغير وكبير، الله يرحمها. نورة بتخسر كل اللي بتحبه. أخذت مني أختي وأمي. شو عم تقولي؟ طلقني. شو قلتي؟ كون رجال لمرة واحدة وطلقني. الرجولة ما بتلبق لك، ما تعمل رجال. مواجهة أيمن وأدهم ما في مهرب منه. استعملتني بحربك ضد خيك لتربح عليك. سكرة أمك. وين جبتوا كل هالكره؟ رح بتموتوني كله كرمال هيدي. أدهم بيك. بكرهك سعد، ما تثق فيي. دم أختي ما رح يروح هدر، بوعدك. طيلة شهر رمضان الكريم 9:30 المساء على MTV.